السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم في قناة ماما محاسين. كنتمنى هذا الفيديو ديالي يلقاكم باحسن الظروف وفي احسن الاحوال. وكما كتشوفوا اليوم انا غنشارك معكم السفرية ديالي باش تستافدوا تنتوما وباش تعرفوا تنتوما الاماكن اللي زوينة في المغرب. وراه المغرب ديالنا في الحقيقة كله زوين، وباش تعرفوا تنتوما الكرا كيفاش داير وتشوفوا الاجواء كيفاش دايرة. واليوم انا غادا لمدينة وادلو. كما كتشوفوا انا راه السفر ديالي كنسافر بكري، كما كتشوفوا دابا راه شي تقريبا شي 7 الا ربع 6 ديال الصباح خرجنا. كنخرج بكري باش الواحد يوصل بكري ويربح الوقت. نتوما كتعرفوا بلي الكرا راه كيبدا تقريبا مع 12 النهار، ايوا باش ما تحسبش لك النهار هكاك خاوي. كنمشي بكري باش على الاقل نوصلوا تما مع ديك الوحدة ولا على حسب الطريق، ما عارفين واد لو راه بعيد شي شوية. ايوا وباش تربحوا بالنهار غتخلصوا اللهم بعدا تستافدوا منه النهار كامل. ايوا هانتوما معايا حتى الاخر وتشوفوا السفرية ديالي كيفاش كدوز، ونتمنى هذا الفيديو ديالي يعجبكم وبقاو معايا. كما كتشوفوا انا وصلت للدار اللي كريت. انا كنكري في هاد الدار دائما، راه دايرة هي 3 سنين وانا كنكري فيها. جات في la plage، هي دايرة شوية الثمن ولكن زوينة، الجو زوين فيها والدار متيسعه ونقيه وكبيره. وانتم كتشوفوا نخليكم مع الدار اللي كنكري، راه زوينة بزاف. وهنا راه الصباح بكري كما كتشوفوا. هذا هو l'avantage اللي كاين في الدار في la plage، راه كنوض بكري انايا تنهبط la plage. شوف على منظر شحال زوين. انايا راه شي 6 الصباح غادي طلع من la plage زوينة. وكي كتشوفوا راه la plage ديال وادلو راه غزال تبارك الله، زوين ونقي، la plage ديالو نقي. وهما لين هاد المنطقة الناس الله يعمرها دار، الناس مزيانين ومحترمين، هما اصلا راه نقيين. وكان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار، التعريف la plage ديال وادلو والسفر ديالي. ومرة نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، والى اللقاء.